مرحبا أصدقائي. غنكملو مع بعضياتنا الكور ديال ليكونومي مونيتير. غنكملو مع بعضياتنا. كنا درنا فيديو لا بارتي الاولى في لا كرياسيون مونيتير. شفنا لا كرياسيون مونيتير باغ هادوك لي بنك كوميرسيال، يعني الابناك العاديه، يعني التجاري في بنك سي اش، قرض فلاحي اكسيتيرا. دابا غنشوفو لا كرياسيون مونيتير باغ بنك المغرب ولا لا بنك سونطرال. يعني حنا عارفين بان البنك المغرب او لا بنك سنترال هو هذاك كيتسمى لا بنك دي بنك. يعني هو هذيك لوتوريتي مونيتير اللي كاينه في المغرب. يعني هو كيخدم ديون فاسون اللي هو انديبوندون، يعني حتى واحد ما كيدخل ليه في السياسات ديالو، ما كيدخل ليه في القرارات ديالو. دونك هو اللي كيكونترولي لو سيستيم بانكير، هو اللي كيتدخل في لو مارشي انتر بانكير. يعني لو مارشي مونيتير كاين واحد المارشي اللي كيكون انتر بانكير، يعني كيكون ما بين لي بنك بيناتهم واحد المارشي بيناتهم اللي كيتبادلوا بيناتهم دي تيتر. يعني بنكه كتشري من عند هاد البنكه، وبنكه كتسلف بنكه، كيتسلفوا الفلوس من عند بعضياتهم وكيشريو لي تيتر من عند بعضياتهم. لا بنك سونطرال بنك المغرب كتدخل في هاد المارشي. بنك المغرب كتدخل انها كتسلف، يعني هي لو بريت، هي كتسمى لا بنك دو au dernier ressort. يعني لو بريتور au dernier ressort، يعني لو بريتور يعني هو اخر سوليسيون. يعني مثلا مني كتكون واحد لا بنك كوميرسيال عندها واحد الكريز فينونسيير، كتكون عندها شي مشكل في لا ليكيديتي، البنك المغربي هي اللي كتعتقها كتسلفها. بحال مثلا سي اش بنك عندها مشكل في لا ليكيديتي في الوراق. مثلا كيجيو الناس كيبغيو يخرجوا فلوسهم من البنكه، كيقول لك لا ما عندناش الفلوس، ما عندناش فلوسكم. دونك هذا مشكل، سي مشكل، لان ما يمكنش انا نمشي للبنك نبغي نخرج فلوسي، كيشي يقول لي ما كاينش فلوس، ندخل لداخل يقول لك لا ما كاينش فلوس. دونك ما غنبقاش نثيق انا في هاد لو سيستيم بانكير. هذاك الشيء علاش هاد البنك المغرب كيتدخل وكي انجيكتي لا ليكيديتي، يعني كيعطي الدي بي، كيعطي الفلوس، كيعطيهم لهاد لي بنك، كيعطيهم الفلوس باش انهم يعطيوهم للناس لي زاجون نون فينونسيي. طبعا ماشي كيعطيهم هاد الفلوس فابور، كيفاكتوري عليهم واحد لو طو. داكوغ. دونك هاد البنك المغرب كيتسمى لا بنك دو بروميير رون، وهما لي بنك كوميرسيال كيتسموا لي بنك دو سكون رون. لي بنك دو سكون ديزولي على هاد الكتابة هنايا، دو سكون رون، دو سكون رون. هادو شكون هما؟ هادو لي بنك دو سكون رون، هما لي بنك كوميرسيال. هادو هما لي بنك كوميرسيال. البنك المغرب كيتسمى بنك دو بروميير رون، يعني هو الاولاني، هو اللي كيحكم فيهم، هو اللي كيتحكم فيهم. كلهم كيكونوا اوبليجي انهم يحلوا واحد الكونت بانكير عنده، يعني كيحطوا لي ريزيرف ديالهم اكسيدونتير، وواحد لا بارتي اللي كتكون اوبليغاتوار يحطوها، يعني كيتسموا دي ريزيرف اوبليغاتوار، وواحد لا بارتي اللي هي بحال مثلا هذاك الريزيرف، الطو ديال الريزيرف اوبليغاتوار كان 6%. دابا مع الوقت يقدر مثلا واقيلا ولا 4%. يعني كيفاش هادوك لي ديبو اللي كيكونوا عند لي بنك كوميرسيال، لي ديبو اللي عندهم لا موني سكريبتورال، ولا لي ديبو اللي عندهم كاملين اللي كيجيريوهم، يعني فلوس الناس اللي كتكون عندهم، كيشدوا واحد النسبه، واحد البورسونتاج ديال 6% ولا 4% ولا 20% مثلا، وكيمشيو كيحطوه في بنك المغرب وراق، كيحطوه فلوس كيتسمى موني سونطرال او لا موني فيديسيير، يعني كنثيقوا فيها ديال بنك المغرب. كيمشيو كيحطوا ديك الفلوس اللي ما اجباري عليهم يحطوها، يعني باش مثلا شي نهار ما يبقاوش عندهم الفلوس ولا هادي كياخذوها. هذوك الفلوس ديالهم كيحط ديالهم، ولكن اجباري عليهم يحطوها باش نهار يكون شي مشكل ولا يكون شي كريز، يعني كما قلنا ما يلقاو ما يعطيو للناس، بنك المغرب كتدخل وكتعطيهم فلوسهم.
اولا مثلا الا كانوا لي بنك يعني كان لي بنك يعني عندهم دي كريز دو ليكيديتي، ما عندهمش، ما كاين لا كاين مشكل في لا ماس مونيتير. بنك المغرب كيقدر يهبط هاد لي ريزيرف اوبليغاتوار، هاد لي ريزيرف هاد المدخرات الاجباريه، كيهبط من لو طو باش كيزيد لا ليكيديتي ديال هاد لي بنك باش يوليو عندهم الوراق. المهم هادشي غادي نشرحوه ان شاء الله باش نفهموا اكثر. المهم البيلون ديال البنكه ديال بنك المغرب مزيان. الا فهمنا البيلون ديال بنك المغرب راه غنفهموا بزاف ديال الحوايج بيان سور في ليكونومي. دونك بنك المغرب البيلون ديالها كيكون على هذا الشكل هادي. دونك نتوما راكم فاهمين بيلون، يعني غنديرو هنا بام. كيفاش كنقول لك بيلون، كيفاش كيعني بيلون، باش كنقول لك بيلون، هنا غيكون عندي لاكتيف وهنا غيكون عندي الباسيف. لاكتيف هو داكشي ديالي اللي كان، الباسيف هو داكشي اللي ديال الناس، داكشي اللي كنسال للناس. يعني في الباسيف ديال بنك المغرب كيتكون من مثلا 80% ولا هادوك لي بيي، يعني هو غير لي بيي كيتكون من لي بيي، الوراق، كيتكون الوراق اللي هما 200 درهم 100 درهم 50 درهم 20 درهم. دونك هادو دي بيي، هاد لي بيي هادو كيستعملوهم لي زاجون نون فينونسي، كيستعملوهم الناس، لي زونتربريز كيستعملوهم لي ميناج لي بارتيكوليي. كيتكون ايضا من هادوك لي يعني دي كريدي اللي كتاخدهم بنك المغرب. بنك المغرب كتسلف دي كريدي من عند فون مونيتير، صندوق النقد الدولي، فون مونيتير انترناسيونال، اولا دي كريدي كتاخدهم من عند الخليج الغولف. دونك هادشي شويه افونسي. دونك وعاد باش كاينين دي كونط بونكير، هاد لي كونط بونكير مثلا هادي بنك ا، هادي بنك بي، هذا التريزور يعني لا بنك ديال الدوله، هادي بنك سي. هادو دي كونط بونكير، هادوك لي بنك كوميرسيال كيكونوا حاطين فلوسهم هنايا، اون موني سونطرال. هادوك الفلوس كيكونوا يا اما اون بارتي منهم ريزيرف اوبليغاتوار، يعني بالزمن كتحط واحد النسبه، يعني واحد النسبه اللي هي اجباريه كتكون حاط هذه الفلوس، كتكون كتحسب او بروغاطا ديال دوك الفلوس اللي عندك. يعني البنكه مثلا عندها الفلوس كتشد 6% ولا 4%، هذيك النسبه كتحددها بنك المغرب وكتشدها وكتحطها. دونك مثلا الا قلنا مثلا 6%، يعني مثلا كل 100 درهم ديال الفلوس عندك يعني 6 دراهم يعني غادا تجديها وتحطها عندي بالزمنك. داكوغ، يعني ريزيرف اوبليغاتوار، يعني مثلا كل 100 درهم غتشدي 6% منها وغادا غتشدي 6% منها وتحطيها عندي اوبليغاتوار. وعاد باش كاينين دي ريزيرف اللي هما اكسيدونتير، يعني فلوس شايطه عند دوك لي بنك، عوض نلقاو مخلينها غير شايطه غير هكاك، كيمشيو كيحطوها في لا بنك سونطرال في بنك المغرب. دونك وشنو كيكون في لاكتيف ديال بنك المغرب، يعني 80% كيكون دوفيز، هاد الدوفيز هذا هو العمله الصعبه، هو الدولار، الاورو. دونك هاد الدوفيز هذا هو مثلا واحد المصدر اللي كيصدر السلعه على برا. يعني هذيك الدوفيز اللي كتاخذوا هاد البنك المغرب كتاخذوا من عند لي بنك، كتاخذوا من عند دوك لي زيكسبورتاتور، اولا هادوك لي ماروكان ريزيدون على ليترونجي، ام ار او كيتسموا لي ماروكان ريزيدون على، المغاربه اللي عايشين على برا كيصيفطوا الدولار ولا كيصيفطوا الاورو كيصيفطوه للبلاد.
دونك المغرب كيعتمد في لا كرياسيون ديال هاد لي بيي، في لا كرياسيون ديال الوراق. البنك المغرب كيعتمد بزاف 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 على الدوفيز، يعني 80% باش كيكري هادوك لي بيي والوراق كيعتمد على هذاك الدوفيز. بيان سور يعني هنا هذاك الدوفيز قلنا كيشد هذاك الدوفيز كيحولوا لي بيي، كيحولوا لواحد لا موني ناسيونال. عاد باش كاين هذوك لي بخي، يعني لي بخي لي بخي لي بخي او بنك، يعني بنك المغرب كيسلف لي بنك، لي بخي او بنك. بنك المغرب كيسلف لي بنك، كيسلف دوك هذا كيسلف لي بنك كوميرسيال، يعني لا بنك كوميرسيال فاش كيكون عندها شي بروبليم فينونسيي كيسلفها بنك المغرب، وكيطبق عليها واحد لو طو ديريكتور ولا طو دو باز بانكير، كيتسمى طو ديريكتور ولا طو دو باز بانكير تي بي بي ولا طو ديريكتور. هاد لو طو ديريكتور اللي كيسلف به بنك المغرب لي بنك كوميرسيال هو هما هادوك لي بنك كوميرسيال كيسلفوا به لي ميناج ولا لي زونتربريز، كيزيدوا عليه واحد شويه وكيسلفوا به. يعني مثلا الى بنك المغرب طلع في هاد لو طو ديريكتور، دونك طلع طو دو باز بونكير، يعني كان طالع مثلا 10% ولا 13%. لي بنك كوميرسيال فاش غيبغيو يسلفوا الناس حتى هما غيكون لو طو دانتيغي اللي كيسلفوا به الناس طالع. الا مثلا بنك المغرب هبط هاد لو طو ديريكتور ولا طو دو باز بونكير وخلاه غير مثلا واحد 4% ولا 3%، حتى لي بنك كوميرسيال ملي غيبغيو يسلفوا الناس كيكون لو طو ديبيتور هابط. داكوغ. و بيان سور لي تيتر كيكونوا هنا، لي تيتر اللي شاريهم كيقدروا يكونوا دي بون دو تريزور، يعني دي تيتر ولا دي زافونس اللي عاطيهم للدوله، وبزاف ديال لي زاكتيف. دونك هادو كيكونوا في لاكتيف ديال بنك المغرب. دونك هذا هو البيلون ديال البنك المغرب، كيتكون من لاكتيف ديالو نسبه كبيره من الدوفيز، والباسيف ديالو نسبه كبيره من الاوراق لي بيي اللي كيدوروا في ليكونومي، وبيان سور هادوك لي كونت اللي كيكونوا ديال لي زونتربريز. دونك دونك هاد بنك المغرب هو الوحيد اللي عنده الحق، اللي عنده لو مونوبول انه يكري لا موني سونطرال. شنو هي لا موني سونطرال؟ لا موني سونطرال هي لا موني فيديسيير، هما هادوك الاوراق البنكيه، يعني هما هادوك لي بيي اللي كيكونوا اون سيركيلاسيون. موني سونطرال، سميوها موني سونطرال، راه هي بيي اون سيركيلاسيون، اوراق 100 درهم 200 درهم، billets en circulation. هاد لي بيي اون سيركيلاسيون هما الاوراق 200 درهم 100 درهم 50 درهم 20 درهم. هذه كتسمى لا موني سونطرال، يعني هذه البنك المغرب هو الوحيد، البنك سونطرال هي الوحيده اللي عندها الحق انها تكري هاد لي بيي هادو. و كيكونوا عندها يعني هاد لي بيي كاين واحد لابارتي منهم كتكون عند لي زاجون نون فينونسي كدور في ليكونومي باش كيديروا لي ترانزاكسيون ديالهم. واحد لابارتي كتبقى عند لا بنك سونطرال سو فورم دي ريزيرف اوبليغاتوار، يعني مدخرات اجباريه. يعني هذوك لي بنك كوميرسيال كيشدوا واحد النسبه من الفلوس اللي عندهم وكيمشيو كيحطوها اون موني سونطرال، كيحطوا اوراق عند البنك المغرب، ولا شاطط لهم شي فلوس وما عندهم ما يديروا بها كيمشيو كيحطوها سو فورم دي ريزيرف اكسيدونتير. دي ريزيرف اكسيدونتير كيتسموا دي ريزيرف اكسيدونتير، يعني مدخرات اللي الفائض ديال الفلوس كيمشيو كيحطوه باش ما يمشيش لهم. دونك هاد لي بنك هاد لا بنك سونطرال او لا بنك المغرب يعني ما عندهاش علاقه مع لي زاجون نون فينونسيي. ما كتلقاش مثلا دي كليون دي زونتربريز
ولا دي ميناج ولا دي بارتيكولي عاديين كيلقى حال كونت بونكير عند بنك المغرب. لا، بنك المغرب ما كتعاملش مع لي زاجون نون فينونسي. دونك ما كتسلف، ما كتمشيش مثلا انا خاصني كريدي كنمشي نتسلف من عند بنك المغرب، ما يمكنش. بنك المغرب ما كتسلفنيش انا. بنك المغرب ما كتسلفش واحد الانسان عادي، وما كتسلفش لي زونتربريز. بنك المغرب كتسلف غير لي بنك كوميرسيال سيتو و ليطا. دونك بنك المغرب ما كتعاملش ما كتعطيش دي كريدي لي زاجون نون فينونسيي. بنك المغرب قلنا هي اللي كدير لي ميسيون كيتسمى لانستيتو دي ميسيون، ولا لا بنك دي بنك، ولا لا بنك او بروميي رون. يعني هي اللي كدير لا موني سونطرال، كدير لي بيي. هذوك لي بيي قلنا كيستعملوهم لي زاجون نون فينونسيي. وكدير واحد النوع ديال لا موني اللي هي سكريبتورال. هاد لا موني كتكون في لو مارشي انتر بونكير. يعني لو مارشي انتر بونكير كيكون ما بين لي بنك بيناتهم. يعني لو مارشي مونيتير اون بارتي منهم. دابا لو مارشي مونيتير اللي كيكونوا فيه لي تيتر مونيتير، كاينه اون بارتي من هذاك لو مارشي مونيتير عندها علاقه غير بلو مارشي انتر بونكير. يعني كيكونوا غير لي بنك ما بيناتهم. يعني بنكه كتسلف بنكه، بنكه كتسلف من عند بنكه. دونك البنك المغرب كيتدخل في هاد لو مارشي انتر بونكير. وهاد لو مارشي انتر بونكير كيكون داخل فيه حتى لو تريزور بوبليك. لو تريزور بوبليك حتى هو سي اون بنك، هو لا بنك ديال ليطا، هو لا بنك ديال ليطا. يعني لي بايمون اللي كيكونوا ما بيناتهم، ما بين لي بنك مع بعضياتهم، ولي بايمون اللي كيتخالصوا بيناتهم كيتسمى لو مارشي انتر بونكير. دونك كتدخل لا بنك سونطرال في هاد لو مارشي هذا. دونك البنك المغرب هي اللي كتحكم في لو بوفوار ديال لا كرياسيون مونيتير ديال هاد لي بنك كوميرسيال. دونك حيت البنك المغرب هي اللي كتاليمونتي هذاك لو سيستيم بونكير. يعني لي بنك هي اللي كتعطيهم لي ليكيديتي. لي ليكيديتي شناهي لي ليكيديتي؟ لي ليكيديتي يعني هي اللي كتعطيهم لي ليكيديتي، هي اللي كتعطيهم لا ليكيديتي. هي اللي كتعطيهم هذيك لا ليكيديتي انتر بونكير، كتسمى لا ليكيديتي انتر بونكير. يعني لي بنك ملي كيبغيو يخلصوا بعضياتهم كتجي بنك المغرب كتدخل اللي عنده شي مشكل في لا ليكيديتي. لا بنك بنك المغرب كتسلفهم وكدير عليهم واحد لو طو ديريكتور. كما قلنا هذاك لو طو ديريكتور يعني انها كتسلف واحد البنكه كتعطيها الفلوس وكتطبق عليها واحد لو طو ديريكتور، يعني باش انهم كيتفينونساو. دونك هي قلنا كتعطي لي بيي، هي اللي كدير لي بيي. هاد لي بيي كيبغيوها لي زاجون نون فينونسي، كنبغيوها حنا، وكيبغيوها حتى لي هاد لي بيي كيبغيوها حتى هادوك سكون نابيل لي زاجون نون فينونسي وحتى لي بنك. يعني هذيك لا دوموند ديال لي بيي من طرف لي زاجون نون فينونسي. فاش كيجي واحد لاجون نون فينونسي مثلا انايا كنمشي كنجبد فلوس الوراق من لا بنك، هذيك كتسمى اون فويت. هذيك كتسمى اون فويت، يعني كتسمى اون فويت، يعني انه كتخرج من هذاك السيركوي ديال لي بنك كوميرسيال. يعني لي بنك كوميرسيال فاش كيجيو الناس كيدومونديو فلوسهم كيبغيو يخرجوا الوراق، ملي كيخرجوا الوراق من لا بنك كيتسمى اون فويت. ولا بنك ملي كتخرج بزاف ديال الوراق وكيقرب هذاك المخزون ديال الوراق اللي عندهم يتقادا، كتولي عندها اون كريز دو ليكيديتي. دونك كيمشيو عند لا بنك سونطرال، هي اللي كتانجيكتي فيهم لا ليكيديتي، كتعطيهم الوراق، كتجبد الوراق وكتعطيهم باش انهم يعطيوهم لهذوك لي زاجون نون فينونسي يتعاملوا بهم. دونك كما قلنا الوراق يقدروا تسلفهم ليهم، تقدروا كيكونوا دي ريزيرف اكسيدونتير، وحتى هذوك لي ريزيرف اوبليغاتوار. يعني بنك المغرب كتبزز على لي بنك كوميرسيال انهم يديروا دي ريزيرف اوبليغاتوار، دي ريزيرف اوبليغاتوار اون موني سونطرال، يعني بالوراق. يعني كتقول لهم جيو حطوا عندي دي ريزيرف
يعني مدخرات اجباريه من الاوراق البنكيه، كتكون محسوبه بواحد النسبه على حساب داكشي اللي عندكم. دونك لا بنك سنترال مني كتبغي تسلف هادوك لي بنك، مني كتبغي تسلف لي بنك كوميرسيال، ما كتكريش هذيك لا موني، ما كتزيدش تكري واحد لا موني. يعني لا موني ديجا كتكون كريي من طرف لي بنك كوميرسيال بيناتهم. يعني البنك المغرب غير كترانسفورمي هذيك لا موني اللي ديجا كريي، كترانسفورميها لواحد، يعني كترانسفورميها لواحد لواحد الموني اللي هي سونترال. يعني هذيك لا موني اللي كاينه ديجا عند بنك كوميرسيال كتولي اون موني سونترال. يعني وبالطريقه انها كتموديفي هذاك لا ستركتور ديال السيستم بونكير، انها كتزيد غير لا ليكيديتي. دونك لا بنك سونترال كتزيد لينا لا ليكيديتي. واحد الحاله ما كنا دويناش عليها في الفيديو اللي سبق، كنا دوينا عليها. ناخذ مثلا كيفاش كيوقع البنك المغرب. مثلا مني ناخذ اكزامبل ديال لا كرياسيون ديال ناخذ اكزامبل ديال ليسكونت. دابا فاش كيجي واحد السيد Y كيمشي عند واحد السيد X، ياك هاد Y هذا كيبيع واحد السلعه لهاد X، كيعطيه واحد المارشانديز. هاد السيد كياخد المارشانديز، وشنو كيعطي في بلاصه المارشانديز؟ كيعطيه واحد ليتر دو شونج. اعتراف بالدين، بانه راه كيتسالو المونطون ديال هذيك المارشانديز. هاد Y هذا اش غادي يدير؟ غادي يمشي عند لا بنك ديالو، غنسميوها لا بنك دو Y. غيحط هذاك الليتر دو شونج ديالو باش يدير ليه ليسكونت. اشنو كدير هاد لا بنك ديال Y؟ كدير ليه ليتر دو شونج في الاكتيف ديالها، وفي الباسيف كدير ليه ديبو افو. يعني بحال ولات دارت ليه ديبو، يعني بحال شرات من عنده هذاك الليتر دو شونج ديبو افو بالمونطون. مثلا هنا كاينه 100 مثلا 100. دونك اشنو وقع؟ هاد لا بنك Y il a créé de la monnaie scripturale. Donc la masse monétaire زادت فيها واحد 100 موني سكريبتورال. دابا هاد لا بنك Y خاصتها لا ليكيديتي، مثلا بغات لا ليكيديتي، خاصها الفلوس، خاصها لا موني. اشنو كدير؟ كتمشي عند البنك المغرب، ياك كتمشي عند بنك المغرب وكدير الغي اسكونت. يعني كتعاود اسكونتي هذاك ليفي ديالها. بنك المغرب اشنو كدير؟ لا بام، يعني لا بام اشنو كدير؟ كتاخذ من عندها هذاك الليتر دو شونج وكتطبق عليها واحد لو طو دو غي اسكونت. يعني كتطبق عليها واحد لو طو، يعني كتشري من عندها هذاك الليتر دو شونج وكتطبق عليها، يعني كتفاكتوري عليها واحد لو طو ديال غي اسكونت، وكتحط ليها في لو كونت ديالها ديال هاد لا بنك، كتحط ليها واحد البي موني، يعني موني سونطرال. كتحط لها المقابل ديال هاد هاد الليتر دو شونج، كتحط لها المقابل ديال هاد الليتر دو شونج او موني سونطرال، يعني بلي بي في الكونت بونكير ديالها. يعني في هاد الحاله هنا بنك المغرب راه ماشي ما دارش لا كرياسيون مونيتير 100%، ولكن هذيك 100 اللي كانت عند بنك Y، هذيك 100 ديال موني سكريبتورال حولتها ولات موني سونطرال. علاش؟ باش تعطيها لا ليكيديتي.
دونك هذه غير فكرة. المهم لا بنك لا بنك سنترال شفنا دابا كيفاش انها كتكري لا موني مني كدير الغيسكونت مني كدير دي كريدي على ليكونومي، يعني انها كتسلف لي بنك، انها كتكري لي بيي، انها كدير كريدي على ليكونومي. ايضا لا كرياسيون ديال لا كرياسيون ديال لا موني بار لا بنك سنترال كتكون مني لا بنك سنترال كتكون عندها كريونس sur l'état. Créance sur l'état. Donc la banque centrale ملي كتكون عندها créance sur l'état، يعني لا بنك سنترال شنو كدير؟ تقدر انها دير دي زافونس للدوله، تعطيها دي زافونس، يعني كتسلف الدوله، يعني مني الدوله مثلا كتكون في واحد الحاله ماديه حرجه، يعني هذاك لانستيتو دي ميسيون ولا هذيك لا بنك سنترال كتسلفها. تقدر ايضا هاد لا بنك سنترال كتشري دي تيتر من البيبليك اللي كتكون دايراهم ليطا، يعني كتشري مثلا دي بون دو تريزور من عند ليطا، وفي المقابل انها كتحط كتزيد المونطون ديال هذاك البون دو تريزور في الباسيف ديالها، يعني في الكونت دو تريزور، في الكونت كورو ديال التريزور. داكوغ. دونك يعني قلنا بان بنك المغرب تقدر تشري دي بون دو تريزور، تقدر تصيفط دي زافونس، تقدر تسلف الدوله، وهنا كتكري لا موني سنترال، يعني كتكري لا موني سنترال، يعني كتكري لي بيي، يعني انها كدير ليكيفالون ديال هذاك البون دو تريزور اون موني سنترال ولا موني دو باز، كتسمى موني دو باز. يعني لا بنك سنترال كتقدر مثلا انها تشري واحد البون دو تريزور من عند الدوله. دونك هنا كدير هذه لا بنك لا بام، شنو كدير لك هنا؟ كدير لك بون دو تريزور، وليكيفالون ديال هذا البون دو تريزور كتمشي كديرو اون موني دو باز ولا الموني سنترال، موني دو باز بيي. وفين كديرهم؟ في لو كونت ديال لو تريزور بيبليك، حيت قلنا لو تريزور بيبليك سي تا هو سي اون بنك، هو لا بنك ديال ليطا كيكون حال الكونت عند بنك المغرب، الدوله حاله كونت عند بنك المغرب. يعني وشنا هي لا بنك ديال الدوله؟ هي لو تريزور بيبليك. لو تريزور بيبليك كيكون حال كونت عند بنك المغرب. فاش البنك المغرب كيشري واحد البون دو تريزور من عند الدوله، كيمشي كيحط في لاكتيف ديالو هذاك البون دو تريزور، وكيمشي للباسيف، يعني كيحط هذاك المونطون ديال هذاك ليكيفالون ديال هذاك البون دو تريزور اون موني سنترال، يعني وراق دي بيي في لا بنك ديال لو تريزور بيبليك، لا بنك في الكونت ديال التريزور بيبليك. نتمنى تكونوا فهمتوا هذه القضيه هذه. كانت لي الحاله الثانيه، يعني بنك المغرب كتكري لا موني سنترال في المقابل ديال انها كتسلف الدوله، ولا كتشري واحد البون دو تريزور من عند الدوله، ولا كتعطي دي زافونس للدوله. والحاله الاخيره هي اللي شفنا ملي شرحت لكم هذاك البيلون. الحاله الاخيره هو مني بنك المغرب كتشري دوفيز، يعني بني بنك المغرب الحاله اللي هي بنك المغرب ملي كتشري دوفيز، يعني بنك المغرب كتمشي كتشري دوفيز، كتجي هذيك البنك، كتجي البنك كتجي لا بنك ديال مثلا واحد البنكه معينه كوميرسيال، كتحط الدوفيز عند البنك المغرب، وبنك المغرب في المقابل كتمشي للكونت كورون ديال هذيك البنكه وكدير وكتحط لي بيي، كتحط الوراق. يعني لا بنك كتمشي كتكريديتي اون موني سنترال، يعني لو كونت ديال واحد لا بنك في المقابل ديال هذاك الدوفيز. داكوغ. دونك اشنو كدير؟
كتكريديتي موني سونترال سكريبتورال. علاش كنقولوا موني سونترال سكريبتورال؟ موني سونترال سكريبتورال لان سي ان جو ديكريتور. هي راه سي اون موني سونترال، حيت دابا لي بونك ملي غيجيبوا هذاك الدوفيز راه غتعطيهم اون كونتر بارتي لا موني سونترال في لو كونت ديالهم، ولكن غتعطيهم هذيك لا موني سونترال سكريبتورال، يعني كتكتب لهم في لو كونت بونكير ديالهم شحال عندهم ديال لي بيي، باسكو سي ان جو ديكريتور. كما كنقولوا عبثا في المصطلحات وفي الالفاظ كنقولوا موني سونترال سكريبتورال. هاد لا موني سونترال سكريبتورال كتكون كريي باغ لا بنك سونترال، باغ بنك المغرب. يعني البنك المغرب كيقدر يدير لا كرياسيون مونيتير ملي كتكون عنده واحد لي كريونس سور ليترونجي. يعني كيجي واحد الشخص، هاد الشخص هذا كيمشي كيحط دوفيز، كيحط دوفيز في البنكه ديالو، ياك البنكه ديالو واش كدير ليه بحال كتحط ليه هنا الدوفيز وكتحط ليه هنا موني سكريبتورال، يعني ديبو افي موني سكريبتورال ولا ديبو افي. هاد لا بنك كتمشي عند بنك المغرب بلا بام. شنو كدير لا بام كتكريديتي الكونت ديال هاد البنكه هادي، يعني الكونت كورون ديال هاد البنكه بلا موني سونترال سكريبتورال في المقابل ديال هذاك الدوفيز. هذاك الدوفيز كيبقى عند بنك سونترال ستوك ديال الدوفيز. دونك وهاد لا بنك شنو كدير؟ كتشد هذاك الدوفيز من عند الكليون ديالها وكتعطيه بيان سور كتكريديتي الكونت ديال الكليون ديالها بالموني سكريبتورال. بيان سور لا بنك هنا راه ما كديرش هاد العمليه فابور، كتاخذ واحد لا كوميسيون ديالها. دونك هنا كنقولوا بان لا بنك بنك المغرب خدات اون كريونس سور ليترونجي، يعني دارت لا كرياسيون مونيتير من انها خدات كريونس سور ليترونجي، يعني خدات الدوفيز. دونك هادو هما ثلاثه الحالات اللي بنك المغرب حتى هي كدير لا كرياسيون دو لا موني سونترال. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا. ثالث واحد كيدير لا كرياسيون مونيتير هو لو تريزور، لا بنك ديال ليطا. لو تريزور حتى هو يقدر يدير كرياسيون par le trésor. دونك لو تريزور حتى هو يقدر يدير هاد لا كرياسيون مونيتير. دونك هاد لو تريزور بوبليك حتى هو يقدر يسلف الدوله، يعني كيدير شي حاجه وكياخد اون كريونس على راسو، كياخد اون كريونس سور لوي ميم. داكوغ. دونك هنا هذاك التريزور بوبليك امتى كيدير لا كرياسيون مونيتير؟ ملي كيخلص شي حاجه للدوله، ملي هذيك لا بنك يا اما كيخلص ديريكتومون من لا موني اللي كيكون كيكريها هويا، اولا مثلا كيمشي كيخلص لي زافونس شي موظفين، ولا كيخلص شي فورنيسور كيتعامل مع الدوله. وهنا بان كنقولوا بان هاد لو تريزور كياخذ واحد لا كريونس سور لوي ميم. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو هادي. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. ابوناو لاشين، بارطاجيو هاد لا فيديو مع لي زامي ديالكم، ديروا جيم لايك الفيديو باش يوصل اكبر عدد من الناس. دونك هادو كانت لا كرياسيون مونيتير par les trois agents qui font la création monétaire, à savoir les banques commerciales, la banque centrale, le trésor. Après, on chauffe le multiplicateur de crédit ou le limite de la création monétaire. بالتوفيق وإلى اللقاء.